BMW 525 i E61، 218 PS و 750 اورو. هذه new project car اللي شريناه في الليل وما نعرفوش شنو فيها بالضبط، وزيد الموتور ما يخدمش. زعما تنجح؟ Let's see. هزينا الكرهبة للجراج ودخلناه وحلينا ال capot وحطينا ال batterie تتشارجا وحطينا المفتاح وحبينا نعملوا démarrage. الكرهبة ما ديماريش، démarreur ما يديكلونشيش، ما يدورش. في ال deuxième position ما يصير شيء. بدينا نفركو في ال partie بحذا ال démarreur، مشينا يمين، هبطنا يسار، شفنا كل شيء، حلينا الدنيا كل، فركناها، شفنا démarreur، démarreur يمشي. للي صارت المعجزة. شوف شنو صار. بدي اشتل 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 اشتل، ولقينا ال panne، لقينا ال panne. OK، c'est bon يا جماعه، ضحكنا، لعبنا، فدلكنا، c'est bon. démarreur تويك رجع يمشي. السيد اللي خديناه من عنده كرهبة هو ركب وحده ال démarreur. اللي ركب ال démarreur نسي الكابل باش يركبه. فما câble très important نسي باش يركبه، اللي هو هذا، ريتوه فين الضوء؟ ضوء لهنا، هذاك الكابل نسي باش يركبوا. احنا بدينا نفركوا في هذا الكل، فهمتني؟ فركناه هذا الكل، نحينا الفازات هذه الكل، نحينا. بعديك عملنا هكا، خزرنا نلقاو الكابل نتاع ال démarreur اللي هو هذا، اللي هو هذا. ترى فين هو الكابل نتاع ال démarreur؟ ال câble نتاع ال démarreur اللي هو هيك، اللي تحته هاوك، هذاك التحتاني، مش فوقاني، هذا التحتاني، هذاك فين الاحمر هذاك، لقيناه ما محطوط. نتبع في الكابل نلقى هذا مملوس، خاطر كي خرجنا نحن هذا، خرجنا l'ensemble هذا كل، ولا تنجم ترى ما خير. نشوف فيه، قلت له احمد هذا ما نحيناش. قال لي باز هذا هو نتاع ال démarrage. حطينا وعملنا l'essai ونجحت. باش نركبوا ونجربوا كي يبدا الدنيا كل راكبه، est-ce que ال moteur يخدم direct ولا لا. Let's go. OK يا جماعه، كملنا، حطينا الكابل وحطينا، سكرنا الموتور، وتويك باش نعمل اول démarrage. Finger crossed، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله تخدم. يا جماعه، الكرهبة عندها برشا ما خدمتش. De façon حتى كي باش نخدموها مانيش باش نخلوها تخدم برشا، خاطر لازم نعملوا لها vidange. اما ان شاء الله تخدم الساعه. عادي عادي، غاصة شوية l'essence هيك تلقاها. سكتت يا جماعة، شبيها سكتت؟ L'essence ما هو. خاطر جبت الكاب تاع l'essence. إيه، نحيناه. عملت prise d'air. هيا، the baby's back. تحميني نكر. Accélérer لها شوية هيك، هي هيك، هي غاصة شوية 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 شوية. هو هي accélérer جدا. ما هي غاصة بالرقاد. Bon يا جماعة، سيدي تاع الموتور تمرج لي، اما زاد مش راكع. تو انا نحيت ساعة، اما هيك شوفوا كيفاش شو اسمه ال ralenti مش شادد. هو تتسمى شادة تو، اما يلعب شوية quand même. ما تسمى شادة تو، c'est bon. OK guys، لازمنا نطلعوا الكرهبة باش نحطوا لها، نعملوا لها vidange، ومن بعد نحكيو على الكرهبة. Allez. طلعنا ال BMW فوق السيبوريت وتو باش نبداو نعملوا لها في ال service نتاعها، وانا في mode مش هو الجمله، والموتور مش عاجبني الجمله، وفما برشا حس خارج من l'échappement. وقت اللي طلعناه نلقاو نقبه كبيره في l'échappement، ولهنا بدينا في اول خساره في ال BM هذيا اللي هي 300 اورو juste باش نشريو échappement جديد. عدينا commande في l'échappement وبدينا نتوا في ال service نتاع الكرهبة. OK يا جماعه، باش نوريكم هذه كيفاش تستعملوها، simple على الاخر. تنجم في تجي كيف ما عملنا نحن، صبينا 5 لويتر ومن بعديك باش نصبوا هذيا، وباش من بعد تصب الزيت نتاعك بقيه باش نزيدوا لتر ونص، والا تنجم زيدها حتى راهو معناتها ماكش عامل vidange، ما فما حتى شيء. هذيا تحلها وتصبها لهنا طول، تصبها لهنا، تخذها هذه لازمك تخذخذها، تخذخذها مليح، تخذخذها مليح. شفت هذوما فيها الزوز هذوما، تنزل عليهم تحلها هاي تتحل، فهمت؟ وتصبها direct. اغزر هو كل عسل، ريتو ريتوها. ريتو وصل كل عسل هابط، كل عسل هابط. خليه يستقطر يعيش حياته. تو نوريكم الفيديو كيفاش كان الموتور، ومن بعد نوريكم فيديو كيفاش ولا الموتور بعد ما حطينا هذايا، وممكن نلقاو différence، on va voir. برا ابو حميد، طيب خلينا نعملو test. Vas-y. صوت الخير، non؟ صوت الخير. هذا هو يا جماعة l'exemple نتاع الإنسان اللي مني في روحه، أما الموتور في حالة ياسر خايبة ومانيش فرحان به جملة جملة. وكان فما واحد فاهم شنية المشكلة وعلاش الموتور صوته هكاكا وماهوش شاد ralenti، بجاه ربي يكتب لنا في الكومنتات. الحقيقة يا جماعة وما نكذبش عليكم، الموتور ماهوش عاجبني بالكل ويتكتك ومش شاد ralenti، وانا خايف لا تطلع حاجة كبيرة فيه. اللي يعرف شنية المشكلة اللي فيه بجاه ربي يكتب لنا في الكومنتات. ما كنتش نحب نصور، اما توا نحس اللي فما عباد يصوروا يتفرجوا فيا ونحسهم لهنا معانا، malgré اللي ما فما توا pour le moment ما فماش عباد تتفرج فينا. اما ننصحوكم تبعونا ما تندموش. هاكم شفتم كعبات هذوما نتاع ال publicité كاسحين، تبعونا ما تندموش. يا جماعة ولا بالرسمي نحس فيكم لهنا معانا، malgré اللي احنا تو pour le moment ما هبطنا شيء، اما نحسوا فيكم معانا. Stay tuned my peeps. Peace out.